هذا المغمى هنا كان، هسه خلصنا من يمه راح، وهسه حيجي يريد غدا. اكو خير؟ صباح النور. سويت ريوق؟ لا. ليش؟ ليش يعني ما سويت ريوق؟ مو انت قاعدة قبلي؟ لا، ما سويت. اروح للشغل احسن لي، احسن ما اسوي مشكلة. طلعة، خلينا نلعب لودو احسن. يلا تعال على الواتساب. الو، هلا قلبي، شلونك حياتي؟ مشتاقت لك انا. والله هذا المغمى هنا كان، هسه خلصنا من يمه راح، وهسه حيجي يريد غدا. خلصت من يمه وهسه حيجي يريد غدا وانا مالي خلقي. شلون صرت راسه؟ شلون تخابر ليش ولا؟ والله ما اعرف، هسه اجا، خلنا نشوف وارجع لك. اجا، bye bye. والله يساعدك، لا دنيا ظلت. سويت غدا؟ لا. ليش؟ ما في. يعني انت قاضيتها بس على التليفون؟ أيوة. انا ما اخذك على التليفون. اي، بس على التليفون. على التليفون. اي. انا اوديك لاهلك يلا. ويصير حل. يلا عيني، قومي قومي، دش لاهلك احسن. انا ما اخذك بس للتليفون. هاي خلصتنا هاي اللودو والالعاب. بعد ما اريدك انا. لا تريدينا ولا اخوك. حبيبي. يا وسام، شلونك؟ اخبارك؟ شو اخبارك؟ امورك صحتك؟ اخوي انا تعبت، انتهيت من ورا اختك. اختك بس لودو، جيب لها مصروف، انا جيت تعبان. لا الله يساعدك، لا دنيا. عمي ايش رايدين؟ طالبين بطلابه؟ استريح. لا اخوي، لا استريح ولا شيء، لا استريح ولا شيء، في مال. لا اخوي، في مال. شنو هاي؟ شنو هاي اللي صاحب الباب؟ ها وجت اختك قبل طبت جوا، شنو؟ درت لها، يقول بس لودو واكلونهم. لودو كلنا؟ مصروف 24 ساعه، مطعم من برا اكل. اه. والله. واحنا عندنا نسوان من برا ياكله؟ تبع- هاي كلها من البيت؟ تبع يمك اخوك. وين هي؟ موجودة ذيك وين. وين ايش؟ تعاي تعاي، وينك؟ هسه خدت تجي وانا تعاي. شنو هذا الحكي اللي سمعته؟ والله رجلي يريدني بس اخدمه واكل. تعاي هنا، تعاي هنا، تقرب هنا، تقرب هنا. شنو هاي؟ رجلي يريدني بس اخدمه. لعد ايش تردين؟ والله انا عندي. لا انت ايش تردين؟ انت من زوج تردين يعني انت قاعدين بالبيت، ها؟ ولا ايش تصرف عليك وانت لا تسوي الاكل ولا الله يساعدك ولا هاي؟ بعد ايش تبين على وش تبين طلاق بعد تبين إيه، طلاق. أطلق. تطلقين؟ تقعدين بالبيت لا طلع ولا طب تجيب التليفون وفين انا؟ يلا روح تدلين، هسه خبر على ابوه واحكي على روحي طبي. هسه خبر على ابوه، يجي ابوه اتفاهم وياه، ها؟ وخلي ابنه هم يجي وياه على مود اشوف شو يريد، ها؟ ويا بين الطلاق راح اقول لاخوي لاختي طلاق، ها؟ كمل نشوف طريقه احسن. انت هو انا الكبير. مليت، انا يمك. مليت، انا مليت من هاي السوالف، تعبانة تعرف بعدين ليش؟ اخوي يوميا طلع ها؟ طالع. لا بس هسه احنا كمتزوجين احنا ما نريد من عندها اكيد. طبعاً، هذا طبعاً، طبعاً. ها؟ طبعاً. بس انا قبل ما تلعب لودو. تباك احد. وين تليفون؟ هاي تليفوني؟ إيه. باوع، هذا تليفوني تبيعه، بعد ماكو تليفون. هذا هو. okay؟ إلك. هسه انا خابر على ابراهيم. يلا. الو، ها ابراهيم. هلا محمد، هلا حبيبي. سمعت بالسالفة، okay؟ تعال للبيت. لا حبيبي، لا اجي ولا ابد لان طقك روحتنا. تعال البيت وانا حلو ان شاء الله، تعال البيت، تعال يلا بسرعة، انت وابوك ذاي، تعال. انا اشوف الحاج، انا اجي. يلا حبيبي، يلا. الله يساعدك ابوي. هلا يابا، عينك. بعد مرتك وين؟ شو ماكو؟ وديتها لهلا. ليش؟ يابا جايبه هنا، اني بس لعب تليفون ومصرف وطبات وطلعت، كل شيء ما مستفاد منها. وهسه شنو المطلوب؟ المطلوب خابرنا اخوها، راح نروح نشوف شنو، انا اذا اطلق واخلص لاني لعبه روحي كلش. يلا ابوي قوم. يابا لا نقعد ولا شيء من الباب. منو؟ انا. هلا برهم حبيبي، شلونك قلبي؟ شلونك خالد؟ الوليد شلونك؟ تفضل تفضل. لا اخوي، لا نقعد ولا عبد. حبيبي باكر ورقة الطلاق مال اختك تجيكم، خلاص. اخوي قول يا الله. لا. ترى المشاكل بين المرأة والرجال تصير. اخوي تصير مو كل يوم وياه بعد. اليومية وانت تدري قد تعبتني مو وقد. الحاج جاناك تطبون اقعد شوي. لا اخوي، باكر وقت الطلاق وانا ابوي امون علي وقت. ابويا خلينا نطب جوا نتفاهم. لا اخوي، يا ابوي امشينا امشينا. الله ياكم، هي هاي رادتها، هي تقعد بس تحسن، هي مال زواج، هي هاي مال زواج.